شنو هالهوسه هاي؟ شنو هالهوسه؟ ها. افرح والعب جولة، افرح والعب جولة. يابا شنو؟ بس صلوا على محمد. غيرك ماكو موضوع، عساك تعيش. يابا نصي، شنو؟ بس قولوا لي شنو شكو؟ اليوم قال عيد ميلاد اختنا. وعلي. Happy birthday to you. إيه. وعلي. فرحانة. وهذا. لا واليوم قمر ميلاده، وانت احلى من القمر وزيادة. الليلة طالع كيكة، يا احلى من كيكة. سمعونا صفقة وقولوا حبيبه الزيتون. الله الله. العب العب، الله يا سمراني، عيونك راني، عيونك حيلة، عيونك حيلة، صلي يا وعماني، صلي. العب العب، الله يا سمراني، عيونك راني، عيونك حيلة، عيونك حيلة، صلي يا وعماني، الله الله يا سمراني. عمي هاي شلون تبكين؟ هاي هاي شلون، هاي شلون تبكين؟ هاي هاي هاي. بس هذا خلفتين خلفتين. Stop stop stop. Why؟ يابا شنو تبغى؟ شكو؟ فاتحة؟ ما ادري. بس قال لك بيها شيء. Why why why؟ ها، حطينا عليها هاي ضايجة. لا. هاي هاي. ظلت تبكي. شلون تبكي؟ يابا ايش بيش؟ بس قولي ليش تبكين؟ مو بس نريد نفتهم. انا why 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 why؟ بس شكو؟ فرحانة فرحانة بعيد ميلادها. يلا come come go come come. فرحانة فرحانة بعيد ميلادها. شنو ايش بيها؟ بس فهمني. فاتحة. شو تاكل وتبكي؟ والله ما ادري. اكو شيء هنا؟ ما ادري. بالله يكل، خلينا نشوفك تبكي. هسه غسلنا لها وجهها حجي. هاي شنو؟ عمي شنو ما نسوي عيد ميلاد بعد؟ يلا ايش بيك؟ ها؟ عمي انت ما شايفه روحك بالمراية قبل؟ والله ما ادري ايش اقول لك. اوه لقى له هاي ما ادري شنو. يلا ايش بيكم؟ بعد ما اسوي عيد ميلاد عمي. شنو السالفة؟ فاتحة؟ كل عام وانت بخير. شو هاي؟ بس وخري وخري. Come come. تعال بالله اوقف قدام المراية، تبكي انت؟ بس فهمني. يلا. Why وخر وخر. وخر خليه اوقف انا عمي، ايش بيكم تبكون؟ صلوا على محمد. يابا شنو ايش بيكم؟ لا اله الا الله. لا اله الا يابا شنو كان غير عيد ميلاد فاتحة. يابا هاي ذكرت عيد ميلاد، هي ظلت تبكي. عم احنا ما ردناها هيك. عم صلى على محمد. لا اله الا الله. خايب شني؟ بس قولي لي يابا شني شني؟ صلى على محمد. عيد ميلادك بهذا ياكل بكيكته. السين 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 السين. تعال ايش بيك؟ No no ايش بيك؟ بس صلي على محمد. يابا امشي. استقرت سكتت. يا الله. ها good good good. يلا come بحظي. راحوا من ايدينا جد بكينا وما يرجعون، اللي عشنا بهواهم هذول. يابا عيد ميلاد وعلي. هاي شو تذكرت؟ عيد ميلاد وعلي. يا جبار يا اخويا يا اخويا. اها اها اها. عمي شو تسوي؟ هاي خلينا نبكي كلنا. الله يرحمه يا ابني. تذكرت ايام نيجيريا. طبعا حبايبي، اليوم عيد ميلاد اختنا ايناس، وكل عام وهي بالف خير. ايناس، good؟ Good, thank you. سجاد سلمان ما يمشي بقدك. بس قولي شنو، ليش؟ تذكرت عيد ميلادها حبايبي. stop stop. حبايبي، تذكرت عيد ميلادها فتبكي دائما، فكل احنا خلينا نبكي وياها.